4 sur 5 fois شحال لقيناها السؤال لقيناها 4,5 fois 4,5 donc قلنا 4 divisé par 5 fois 4,5 هي 3,6 مليمتر. هذا بي 1 فيما يخص بي 1. بي 2 هو باس دو فينيسيون قلنا هي 1,5 fois h et que P2 égale 1,5 fois 4,5 فعطينا قلنا 1,5 fois 4,5 قلنا باردون قلنا 1 sur 5 باردون 1 sur 5 1 sur 5 يعني هي 4,5 جاني عدد كثر من او ايبوش كاي فينيسيون كم كثر من ايبوش. قلنا هي 4,5 divisé par 5 0,9 ضروري من التركيز 0,9 هذا فيما يخص الباس ديال الفينيسيون. قالك هنايا بروبوزي ان موان دو كونترول دو لا هوتور دودون. الكونترول هو لا موان اللي كاينه هو البيا موديل هو البيا موديل هو كتكون عندي هذه السنه هنا البيا موديل كيحسب لي هنايا كنحدد الموديل ديالي هكا في لي غرادياسيون. هنا كيعطيني كلما هبطت كيعطيني ان اوتر فالور دونك يعني لا هوتور يعني كتبين كتحدد لي ليبيسور ديال السنه يعني هو بي هو كيعطيني ليبيسور ديال السنه و ميم طون يعني راك فما هبطتي ولا طلعتي في لا هوتور كيتبدل لك ليبيسور ومن كيتبدل ليبيسور دونك كيحددها تا لا هوتور ان موديل بيان موديل. دونك نشوفو ليكزارسيس نيميرو 2 قالك تورناج كونيك. هنا غنديرو تورناج كونيك اكستيريور sur tour parallèle. L'objectif de cet exercice est d'étudier l'exécution de la partie conique des peignons arbres. Qui n'a pas la partie conique de l'arbre. هاي Parmi les principes d'utilisation, on trouve le principe d'exécution du compte pour orientation des chariots porte-outils. Pour ce faire, vous êtes appelé à يعني باش نديرو calculer dans ce غنحسبو كونيسيتي دي كونت prendre 3 chiffres après. Voilà. نخليو لينا هذا نشوف السؤال اش عطينا ما عطيناش. دونك تنشوفو الديسان قبل ما نديرو هكا نديرو واحد تيغابيل على ان تيغابيل على لا كونيسيتي. واخ كونيسيتي يعني ديجا درت واحد الفيديو يعني كنديرو واحد الكون هنا هذا كيكون بتي ديامتر هذا هو لو غران ديامتر دونك هذا هنا هي لا لونغور. هنا الكونيسيتي شحال كتساوي لي قلنا هو الغران دي موان دي ديامتر كبير زائد نقص منه ديامتر صغير صير لا لونغور. ولا بغيت نحسب طونجونت الفا هاد لونغور هادي ديال لانكلينيزون طونجونت الفا هو قلنا سي سيغ 2 يعني هي دي موان دي سيغ جوج ال. هذا فيما يخص الكالكيل. نشوفو قلنا نديرو واحد ميثود ديال دو رياليزي لا كونيسيتي. اشناهي هي عندنا اولا قلنا لانكلينيزون ديال الشاريو بورتوشي لانكلينيزون دو لا شاريو ترانسفيرسال يعني بوش اوتي ولا ديزاكساج هنا كان ديزاكساج ديال دو لا بوبي موبيل ولا كنستعمل واحد اباراي كتسمى اباراي تورني كونيك. هذا فيما يخص الكونيسيتي باختصار رياليزاسيون دو كون. واخا قال لك كالكي دون سوكا لا كونيسيتي. هنا نحسبوا الكونيسيتي. اش قلنا الكونيسيتي؟ قلنا هي دي
نكتبو هنا قلنا دي كونيسيتي كتساوي ليا قلنا غران دي موان دي سيغ ال امبليك انا سي كتساوي نمشيو نشوفو غران دي عندي هو هذا هو هو غران دي ها لو بتي دي هو شحال 12 دونك عندي 25 عندي غران دي قلنا هي 25 موان بتي دي شحال ها هي بتي دي هي هذه دونك هي 12 diamètre 12 moins 12 sur شوفوا لا لونغور شحال عندي 3 ها هي من هنا ديال كونيسيتي شحال سيغ 23 تساوي قلنا 25 نقسم منها 12 ديفيزي باغ 23 هي 0 هنا ما عندهاش الوحده 0 56 قالك هنا قالك خذ لي 3 شيفر ابري لو فيرغول يعني نزيدو 5 هذا فيما يخص نحسبوا لا كونيسيتي. نشوفوا السؤال اللي قبل قالك déterminer la tangente de l'angle d'inclinaison de chariot pour ceci et déduire la valeur de alpha en 1 degré. Voilà. قلنا 3 chiffres après virgule. شحال قلنا tangente alpha قلنا هو سي سيغ 2 شحال لقينا السي لقيناها هي هذه 0 5 sur 2 c'est divisé par 2 maintenant il y a 0 8 2 donc alpha شحال on dit arc tangence donc où la tangence voilà ديال 0,282 هو 15.7 يعني نقدر ناخذ اللي قريب في لابروكسيماسيون يعني نقدر تاخذ مثلا 16 قريبه 15 هنايا مثلا 75 ابخي فيرغيل ناخذ 4 ولا ناخذ 16 في l'angle. Conclure si ce tournage conique est possible par des axages de la copie mobile. ما يمكنش. Voilà. علاش؟ غنفهمو بلاتي. شوية. قال لك هنا غنديرو ديزاكساج ديال بوبي موبيل يعني كتكون عندي لا بوينت هنا وهي بياسه بحال السيستم هذا هكا وغندير ديزاكساج هنا تخيل كبرتها عندي 15 يعني ما يمكنش هي غادي هنا خرجت على التور كامل هنا في ديزاكساج ما كيديباسيش شي تقريبا جو كخوا 3 دوغري دونك هنايا كونكلير سي تورناج كونيك اي بوسيبل نو سي با يعني امبوسيبل de faire la conicité par le désaxage de la poupée mobile. عطينا justification conclure poupée mobile. عطينا justification علاش لأن désaxage ما كديباسيش ميمكنش لا ديباسي اللي هي 3 دوغري. هنا قالك en se basant seulement sur les gradations de la semelle des chariots porte-outils. Le réglage exact de l'angle alpha d'inclinaison s'avère difficile. On veut affiner ce réglage par la méthode Sinus, comparateur et cylindre étalon comme schématisé sur la figure suivante. هنا شدو هنايا هادو الانتر بوينت شدو دا بياس دارو ليه انتر بوينت هذا سيلندر ايطالون ديجا عارف لي لونغل ديالو
كومباراتور هنايا عارف لي لونغول ديالها باش كندير دي اورينتاسيون ديال اما ديزاكساج ولا كندير لاباراي اتورني كونيك. قلنا هذا كومباراتور هو هنا كومباراتور دو بوزيسيون نيميرو واحد سينيس عطينا لونغول شاريو بورت اوتي. اوكي دونك نشوف السؤال قال كومبليتي اون utilisant liste ci-dessous des mots et des chiffres donnés en désordre le mode opératoire des réglages par la méthode sinus. donc le mode opératoire كيفاش يعني باش نحدد قلنا ليست دي مو اي شيفر اون ديزوردر ا يوتيليزي. قلنا الكومباراتور عطينا الكومباراتور عطينا 0 و 1 لو شاريو بورت اوتي بالبور 2 traînard horizontal. notez bien les mots utilisés يعني يمكن sont utilisés plus qu'une fois يعني يمكن نستعملوا أكثر من مرة. monter un cylindre étalon entre points voilà ركبنا البياسة entre points. monter un comparateur هنا غنركبو فاش حيت شكون غيديبلاسي ليا فاش في الشاريو sur عطينا فوالا sur le chariot porte aussi. Effectuer le réglage cylindrique. Le palpeur voilà قلنا effectuer le réglage cylindrique. ندير le réglage cylindrique. قلنا le palpeur ديال هنا ديال comparateur. Le palpeur à hauteur des pointes. هنا البالبر ديال الكومباراتور ا هوتور دي بوينت. لا هوتور دي بوينت هو العلو. كيفاش غيكونوا لا هوتور دي بوينت غيكونوا اوريزونتال فوالا يكونوا اوريزونتال على هوتور دي بوينت العلو ديال لا هوتور ديال لا بوينت. ابروشي شنو ابروشي هنا لو بالبر نقربوا للبياسه sur le cylindre étalon. Ramener le cadran des comparateurs à 0. هنا كنحطها كنديرها à 0 في البروميير في الاول في البوزيسيون الاولى 0. ديبلاسي هنا غنديبلاسي لو ترينار باش كيمشي هكا في لا لونغور ديال البياسه. ديبلاسي لو ترينار. Déplacer le traînard et constater sur le cadran des comparateurs le défaut éventuel de parallélisme. Orienter باش كنورينتي يعني غندير هنا لونغل باش كنورينتي. قلنا حنا الاورينتاسيون لانكلينيزون ديال الشاريو بورس اورينتي لو شاريو بورس اوتي اصلا ديبلاسمون كبير يعني تاع ليسباس كبير. بورس outil de l'angle d'inclinaison en utilisant les gradations de la semelle. Voilà, bloquer le chariot pivotant sur semelle, bloquer le traînard. Mettre le comparateur en position l'oula et ramener son cadre à 0. نحطو à 0. déplacer باش on déplacer هنا على حسب يعطيني لونغل هو شاريو بورس اوتي avec le chariot porte outil des longueurs à 25 la longueur ديال البياسه 25 ملم. شنو البوزيسيون غنمشي للبوزيسيون جوج. lire la différence entre la position 1 et 1 sur le comparateur. كنشوف la différence بيناتهم حيت اللي كيتغير il doit correspondant à la valeur A. Voilà, هذا calculer sinon modifier l'orientation des chariots poursuivis dans le sens correspondant. Voilà, اللي ما عطاتنيش هذاك لو A كنعاود نزيد ثاني اورينتي الشاريو بورسويتي. اش قال لك السؤال قال calculer la valeur A dans ce cas étudié avec la longueur A. هاي هاد لا لونغور هنايا راه شي بحال دياغونال en prenant 3 chiffres après le نشوفوا اش كتساوي. دونك هنا اش عطيني هنا بحال عطاني ان تريانغل عندي هذا لو دياغونال وهذا وعندي لونغل
دونك اش غنخدم بالسينيس، يعني هي قلنا سينيس الفا كيساوي ليا ا سيغ ا امبليك كو ا ايكال هي سينيس الفا فوا ا امبليك ا ايكال سينيس الفا شحال هي السينيس ديالاش لا عطيني الفا الفا اللي لقيتها في طونجونس هي الانكلينيزون والانكليني بها هي 15.7 هي 15 ديال الانكليني ديال اللي حسبت بها الانكلينيزون سينيس الفا فوا ا شحال هي 25 دونك قلنا هي سينيس 15.75 فوا 25 عطينا ا 25 هي شحال 6 فاصلة قال خود يعني calculer après قلنا prenons les chiffres après le virgule 3 chiffres donc 7 8 7 مليمتر. هذا فيما يخص ا قلنا proposer un outil convenable pour les images. هنا باش اوتي كاين اوتي نديرو اوتي مثلا اوتي كوطو ولا اوتي شاريوطي. هو باش يعني باش ندير فيه لي زيناج. donner un avantage et un inconvénient de l'exécution des comptes orientation de charge post outil. voilà نشوفوا قال لك نعطيو لافونتاج و لانكونفينيون ديال هنا الاورينتاسيون شارج بوست. هنا في الديزاكساج قلنا ما يمكنش يديباسي ليا 3 دوغري، يعني هذا هو لانكونفينيون اللي فيه. هو فيه لافونتاج يمكن لي يدير لا لونغور كبيره. بار كونتر شاريو العكس، شاريو يعني ناخذ نشوفوا لافونتاج ديالو. قلنا لافونتاج شنو هو ان لورينتاسيون سي دوني هو سي يعني اون بو exécuter on peut exécuter des angles plus que 3 degrés. يمكن يعني لي دوغري لي لونغل اللي عندهم دوغري لي زونغل اللي عندهم دوغري اكثر من 3. هذا هو الافونتاج اللي عنده. في لانكونفينيون يعني لانكونفينيون شنو هو يعني كتكون لي لونغور كيكونوا لي لونغور ليميتي. حيت الشاريو كيكون صغير هكا وعندو داك السيستيم ديال هنايا داك المانيفيل كنردها اللور كتردها كيديبلاصا هادي غليسير كيمشي عليها والبياسه هي هادي. دونك لوتي كيكون راكب هنايا ما يمكنش هي ديباسي. هذا عندهم يعني لا كورس يعني نقولوا لا لونغور ليميتي ولا كورس صغيره بلي لا كورس بلي فيبل مثلا ضعيفه ولا بلي بتي كتكون يعني صغيره. ما يمكنش لي يعني الا كانت لا لونغور طويله ما يمكنش نخدم بها هذا السيستيم ديال الاورينتاسيون ديال الشارج ديال ترانسفيرسال. واخا هذا وصلنا الدومين هنا كونسيرنو يعني الكوموند نيميريك. هنا بنادم يعرف لي سيكل، يعرف لي سيكل هكا ويعني شي حاجه هكا يعني مساله ديال لانفورماسيون اللي ما يعرفها. واخا هنا كيبان لينا انا سالينا من الامتحان ديال 2017. شوفوا هكا شوفوا هذا ديال الاخوان يطلبوه ديال دوره سيتراك 2013. واخا هنا هذا صيفطوا لي واحد الاخ يعني فيه اصلا ديال التخراج يعني فيه كوريكسيون. غنحاولوا حنايا نديروا ما عندناش كوريكسيون، نحاولوا نفهموا المسائل ديالنا نديروا بحال الكور صغير وصافي. واخا قال لك هنا الفريزاج دو تونون ا ليتاب ا مومن ما عنديش فيغور باج دو ريفيان ديكزيكوتي دو ايبولمون دغوات. فوالا دو ايبولمون دغوات الميتر ان كروا. قال لك دير هنا ندير واحد الكروا في لاكاز
ou l'outil convenable permet la réalisation d'un tenant. Voilà, نفهموا شنو هو التونون بعدا. تونون يعني ربما تكون هذه هي البياسة، كتكون فيها البياسة كتكون خارجة واحد التونون هكا. الا شناها من في لاتيرال من اون هو يعني من الفوق، هذه بياسة. الا شناها من هنا تعطينا مثلا تونون اما هكا هكا هذا هكا، ولا نديرو لا بيرسبكتيف ديالها خارج ليها ان تونون، يعني هذا راه بومبي دونك هكا فوالا. فوالا هادي مثلا اي بيس، هذا تونو يعني غندير فيها واحد ليبولمون في الاخر بحال هادي غتلوجها ليا مثلا في هذا مثلا مال، هذا هو التونو كيكون مال، وغتدخل ليا في الرينير مثلا هاد لا بيس غتدخل ليا في الرينير هكا. فوالا هادي اصلا في البيس. اش قالك نديرو يعني لوتي لي كونفونابل. هنا خاصنا واحد لوتي غيكون ليا يعني تكون فيه ياكل هاد لابارتي اللي هنا وياكل هنايا، يعني في لافاس وفي بروفيل يعني في لوبو. واخا يعني دونك خاص تكون عندي ايبولمون، دونك هنايا عندي ايبولمون. نمشي نشوفو لي فريز، يعني هنايا غندوي على لي فريز اون جينيرال. واحد الكيسان واش غيبان لكم هذا ولا لا؟ فوالا هنا هادوك سو سون لي فريز هادو ملي كنخدمو فيهم. بحال كاينه لي فريز كتكون فيها عندها ان سول طاي، وكتكون فريز كتكون عندها مثلا دو طاي، كتكون عندها 3 طاي. اللي كيكون مثلا ان سول طاي بحال هذه كتكون في هذا عندها طاي وحده كتاكلها من جهه، يعني كتاكلها في من اللوبو ديالها البروفيل. هاهي فريز ا سيرفاسي ادونتير انتيروبي عندها ان طاي، هذه كتاكلها من طاي وكتكون عندها بسونس واحد. هادو الفريز اللي كيكون عندو دو طاي بحال هاد 4، يعني فريز سيلندريك، هادو سون فريز سيلندريك ا دو طاي دونتير عندها تيج، اما كتكون عندها ترو ليس ولا كتكون ترو طارودي باش كندير المونتاج. واخا قلنا الفريز يعني اون جينيرال لي فريز اللي عندي اللي عندها فريز مثلا سيلندريك، هذه فريز سيلندريك ان سور طاي. هادي وكاينه فريز مثلا سيلندريك عندها شحال دو طاي، واللي كاينه فريز سيلندريك هادي هما اللي كندير بهم داك الرينير هكا، ولا كندير ايبوش باش في الطياج كان ايبوشي بها. بعدا كندير فريز موديل يعني راه فيها 3 طاي. فريز موديل اصلا عندها كتكون 3 هنا 3 طاي. قلنا هذا انسور طاي كتاكلها من جهه، يعني عندها لا دونتيرا من هنا كتاكلها من هنايا، لا هكا مثلا كتاكل في السيستم كتاكل بالظهر ديالها، يعني هنايا كيكون فريزاج اون بو. بالنسبه ديال دو طاي يعني هكا وهكا ديال فريز كتاكل دو طاي، يعني عندها دو بارتي اكتيف كتاكل من هاد الجهه. مثلا عطاتنا هاد البياسه هكا، هادي بياسه كديبلاصا هكا وهكا يعني كتمشي هادي ديبلاص يعني درت فيها لي بولمون، يعني كتاكل ليا من هنايا دو طاي وكتاكل ليا من هنايا. هذا كتسمى فريزاج، هنا لتحت كتسمى الفريزاج دو فاس، هنا فريزاج دو بروفيل. هذا فيما يخص فريزاج و 3 طاي. 3 طاي يعني كتاكل عندها لي 3 بارتي اكتيف، كتاكل من 3 هاكا. هذه فريز يعني كدير رينير، يعني هذه درت ليا رينير، هذه البياسه اللي عندي مثلا هذه درت ليا الرينير. واش باينه ولا هكا مثلا؟ لا يبان ليا ما يبان. دونك درت لي واحد الرينير كتاكل من بارتي 3 بارتي اكتيف، هي عندها 3 طاي، عندها لا طاي كتاكل من لا طاي كتكون هو في لافاس وفي لاتيرال هنا كتاكل من هنا ومن هنا.
هذا فيما يخص هذه فريز، قلنا فريز طروطاي. هنا وهنايا كاين فريز عندك قلنا طروطاي، هذا فريز سي، فريز سي هذا قلنا فريز، هذا سيلندريك عندها ان طاي وهذا دو طاي. هذا هي انا فريز موديل، هذا فريز موديل. هذا فريز كونيك، هذا فريز كونيك سي هو كونيك عندها تيج، عندها اكو سيلندريك. وهنا هذا كونيك تا هو. هذا عندها رينيرتي، كتعطيني رينيرتي هكا، كتكون بياسه هكايا كتعطيني هاد لا فورم هادي، هادي البياسه هادي. كتعطيني هاد لا فورم تي، يعني هنايا حتى كنخدم فيها تي كنيبوشي فيها. هذا كاين هذاك الفريز دايره هكا هكا. هنايا فريز تي كتاكل حتى هي بطروطاي من هنا من هنايا ومن هنايا. وهذه كدير بها ايبوش في حاله الا كان عندي مثلا هذاك الفريز قلنا فريز كونيك هذه، يعني كتاكل من هاد لافاس من لوبو ومن البروفيل من لاتيرال باش كان ايبوشي بها، باش كان الا خدمت بها ديريكس غتهرس ليا ما يمكنش. هذه خاصها ديكاجمون، يعني خاصها تكون هنا وتاكل ليا بشويه من هنا من هنايا ومن هنا من هنايا باش كتعطيني هذاك السيستم ديال اما لا راوندي اما لا راوندي. هاد لا فورم تعطينا هاد لا راوندي ديال البياسه، اما في كودا راوند ولا في غالبا كتكون كتخدم في الجليسيال. واخا هذا فيما يخص لي فريس. قلنا هذاك التونو دونك يعني حنا عرفنا شنو هو التونو. هو هذا قلنا البياسه مثلا هي هذه، ولا ناخذوها احسن ناخذوها بريزماتيك هكا. يكون صافي. هذا هو التونو، يعني طاقني التونو هذا مثلا هذه بياس. هاد التونو يعني ايبون عندي ايبون هنا، وهذا غيطلو ليا. دونك هذا عباره عن تونو، يعني هو كيكون مال كيدخل ليا فواحد لارينير. هنا فريز دو طاي، وي تخدم ليا دو طاي. دونك خاصني ناكل من هاد الجهه وناكل من هاد الجهه، دونك دو طاي كهربا صحيحه. فريز عندها ان طاي ما يمكنش هي تاكل لي، خاصها تاكل لي من جوج جويه باش تعطيني هاد لي بول مولي هنايا، تعطيني هاد لافاس هادي ولا فاس هادي. هذا قلنا بروفيل وهذا قلنا هو فاس. هذا بروفيل وهذا هو فاس. قلنا فريز دو طاي ابلاكيت ارابورتي، المهم دو طاي تاكل ليا من هاد الجهه وتاكل من هاد الجهه، تاكل من هاد الجهه وتاكل من هاد الجهه، دو طاي. فريز تروا طاي صحيحه. وتخان دو طاي. فريز تروا طاي تقدر انا دابا هنا لا فريز تاكل ليا هنا، تاكل هنا او ميم طون غتاكل في الجناب وتاكل حتى من هنا. ولا تران دو طاي، تران دو فريز. تران يعني هذا الاربر ديال اللي غنركب فيه ندير فيه فريزه هنا وفريزه هنايا، وهما هادو غيعطيوني او ميم طون يعطيني لا فريز هنا، ها هي لا فريز هنايا وعندي لا فريز هنايا. دونك الا مشاو جاو غيعطيوني اوتوماتيكمون يعطيوني هاد التونو، يعطيني هاد التونو هذا هاد لي بولمون او ميم طون. هنا كيخدموا كان طرافاي اون سيري كيكون هنا اكسيليري يعني ترا رابيد. Donner le nom technologique de la fraise utilisée pour l'ésinage كود راوند. هنا غنخدمو كود راوند. واخ شوف هنا شنو هو كود راوند. قلنا كود راوند هو يكون في غليسير. ها هو هذا. دونك هاني خاصني ندير هاد لا فورم هادي كود راوند. هذا المال والفمال كتركب فيه هو كيديبلاصا، كيكون بواحد السوتيان. كندير واحد الكال، كنزيد واحد الكال باش كنراترابيو هذاك لو جو. بحال ما يمكنش كتدخلها زيرو ما تدخلش، كيخلي واحد لو جو وكان هذاك كنكوريجيو ولا كندير كنراكورديو باش كندير واحد البياسه كتسمى واحد الكال كتسمى لا راوندي. جو كخوا تكتب بحال هكا لا راوندي ولا افيك الافا. المهم لا راوندي هي هذيك البياسه واحد الكال
هذيك الكالير كتكون بين كتركب هنايا بين المال وبين الفمال. واخا اش قال لك فريز كونيك وفريز دونغل 60. هنا هي باش كيعطيني هكا خاصني فريز كونيك هادي باش يعطيني هاد لا فورم. دونك فريز كونيك. On va considérer maintenant l'étape D. Donc l'étape D انا ما l'étape ما عنديش نشوفوا فيغير 3 ما عنديش فيغير 3 جوج باج جوج 8 باج جوج 8 عندي جوج 7 de la semi-finition de l'un des côtés de la queue d'aronde. المهم حنا غنحاولوا نفهموا queue d'aronde schématisé par la figure ci-dessous. عطينا واقيلا هذا mouvement de coupe d'accord au mouvement d'avance P1 P2 P1 et P1 P2 les plans engendrés par le flanc هادو les plans. واخا نمشيو دابا اش قال لك déduire le nombre de tailles de fraises utilisées pour désigner شحال كما قلنا دو تاي خاصها تكون من هاد لابارتي وتكون من هاد لابارتي دو تاي. هنا لو سونس نمشيو نشوفو قلنا الفريزاج نشوفو لي مود شنو هما يعني باش كان كيفيه كتخدم ليا في الفريزاج. عندي لي مود عندي جوج عندي فريزاج en opposition وعندي فريزاج كنخدم بيه تا هو فريزاج وكاين هنا كل واحد كيختلف ليه ليطا سيرفاس ديالو. فريزاج اون نافال فوالا اون نافال. هادو قلنا فريزاج اون اوبوزيسيون يعني كيكون في كونطرا. اش كيكون عندي قلنا لو سونس دو روتاسيون دو لا فريز اش خاصو يكون قلنا لو سونس دو روتاسيون دو لا فريز لو سونس et le sens de déplacement de la pièce ou de la table, déplacement de la table il est que déplace le sens de rotation de la fraise et le sens en deux sens opposés, le contraire, deux sens à deux sens opposés. En deux sens opposés. ولا هذا فيما يخصو فريزاج en opposition. اما الفريزاج en avalon العكس avalon en avalon اش كيكون هذاك لو سونس دو روتاسيون de la fraise